اسمعوا، إذا ما اعترفتوا مين أخذ الذهبيتين بسلخ جلدك أنت وإياها. الله وكيلك يا ابن عمي، لا شفت لا ذهب ولا مصاري ولا مديت إيدي على شيء. وأنا كمان ابن عمي، وجيب لي المصحف الشريف لأحلف لك عليه إني لا شفت الذهبات ولا مديت إيدي عليهم، والله يغضب علي من عالي سماء إذا شفت شيء أو عم بكذب عليك. هيك لك. دخيلك يا شهيرة، الله وكيلك ما سرقنا شيء. الله وكيلك بعمرنا ما عملناها. والله لا أهريكم هري، بدي أعرف مين الكذابة بيناتكم. تعي لهون أنت وياها. الله وكيلك يا أبو عامر، يعدم لي نور عيوني إذا شفتهم للذهبات أو مديت إيدي عليهم. والله العظيم ما مديت إيدي ولا بعرف عن شو عم تحكوا. شيء، لك وين راحوا الذهبات؟ شقت الأرض وبلعتهم.